الصبح بدا من طلعته والليل دجى من ورته فالرسل قد لو وعلى أهدى السبل لدلالته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته فمحمدنا هو سيدنا فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته صلى الله عليه وسلم الله